السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد، وصفه جديده. دائما معكم سكينه ام هبه. اليوم الاقتراح ديالي حلوى البوق اللي كتجي رائعه، منسمه بقشور الليمون، تعليكه الليمون اللي كتجي اكثر من رائعه. نتمنى وصفه اليوم تعجبكم. ها انتم القوام ديال الحلوى والشكل ديالها كتبقى محتفظه عليه، وهاد التعليكه هذه انا هنا باقا التعليكه سخونه باقا ما نشفاش، غير بغيت نوريكم الهشاشه ديال هاد البتي فور هذه اللي كتجي رائعه. عرفتوا داك المزيج ديال الحلوى بمذاق قشور الليمون والنكهه اللي في التعليكه الليمون، شي حاجه رائعه، واحد المزيج اللي رائع وكتجيب واحد الشكل مميز. نتمنى وصفه اليوم تعجبكم. لا عجبكم كالعاده ما تنساونيش من التعليق ديالكم، ونمشيو ان شاء الله للمقادير وكيفيه التحضير. وكمقادير عندي نص رابعه ديال الزبده، عندي واحد قشور الليمونه اللي كنحكها وكتكون هكا، يعني كنحكو ديك الجهه رقيقه باش كتجي لينه وما تبقاش تبان هكا في العجينه، وكتجي حتى التنسيمه ديالها، يعني كتجي ديك القشور الزيت محكوكين كيعطيو نسمه اكثر. عندي كاس ديال السكر سنيده اللي كيكون مغربل، عندي نص كاس ديال الزيت، وعندي نص كاس ديال المايزينا، النكهه ديال البرتقال وساشي د الفاني. هاد البتي فور ما فيهاش خميره. ممكن هاد الكاس ديال السكر سنيده ديروا نص سكر كلاصي وديروا نص سنيده، المهم غير السنيده تكون مغربله. هنا كندير ديك نص رابعه ديال الزبده مع ديك قشور ديال الليمون، غادي ندير معاها السنيده كما ذكرت تكون السنيده رقيقه، ساشي ديال الفاني، وغادي نمعك الكل مزيان. الزبده تكون بحال المطبخ كيسهل علينا اننا نخلطو، يعني ما كتبقاش هكا تجينا صعيبه في المزج مع السنيده، يعني كتكون كتمعك معنا بكل سهوله. صافي غادي نخلط مزيان هذيك السنيده مع قشور الليمون. شوفوا داك قشور الليمون على لون عطاو في الزبده. صافي كنمعك مزيان كما شفتوا معايا هذاك قشور الليمون والساشي الفاني وسنيده، وغادي نزيد هنايا النكهه ديال الليمون، كتزيد تركز هذاك المذاق في هذا البتي فور. عرفتي كتجي رائعه البتي فور هذه. انا كندير واحد تقريبا واحد نص معلقه صغيره ديال النكهه. صافي هنا غادي نخلط هذيك النكهه مع داك السكر سنيده وساشي الفاني والزبده وقشور الليمون، كنخلطهم مزيان. شوفوا داك اللون اللي كيعطي. هنا غادي ندير نص كاس ديال الزيت اللي ذكرت معكم في الاول، وغادي نخلط مزيان مزيان كما شفتوا معايا حتى تدخل هذيك الزبده وتنسجم مع داك الزيت مزيان مزيان. نحصلوا على واحد الخليط كريمي. ممكن تستعملوا طراب كهربائي ممكن، اولا تخدموا هكا بيديكم كما خدمت انا. راه كتخلط بكل سهوله، لان الزبده بحراره المطبخ يعني ما كتكونش قاصحه في الثلاجه باش ما كتنسجمش، يعني هكا كتنسجم بكل سهوله. صافي انا غادي نخلط مزيان كما شفتوا معايا حتى نحصل على واحد الكريمه، ونحس ديك السنيده بدات كتذوب واحد شويه. صراحه انا الحلوى نصحكم انكم تجربوها، اللي كتجي اكثر من رائعه. كتجي واحد الحلوى اللي منسمه بمذاق البرتقال مع ديك التعليكه ديال البرتقال، شي حاجه اللي رائعه رائعه. كما عودتكم دائما جميع البتي فور وصراحه كاع اللي كيجرب البتي فور ديالي كيشكرها، وكنشكر كل واحد كيخلي لي تعليق زوين. شكرا لكم من القلب والله تعليقاتكم، وهي اللي كتحفزني تخليني انني ما نغيبش على القناه. صافي هنا زدت ديك نص كاس ديال المايزينا اولا كريم باتيسير اللي متوفر عندكم، يكون نص كاس ما يعادل واحد 3 معالق كبار عامرين، غادي يعطيكم نص كاس. بعد ما كنخلط ديك المايزينا مع داك الخليط الاول، صافي هنا غادي نبدا نضيف الدقيق كما ذكرت معكم في الاول ان العجين ما فيهاش خميره. صافي هنا غنبقى نضيف الدقيق بشويه بشويه. انا الدقيق دائما كنضيفه على دفعات. علاش؟ حيت العجينه الا كان خاصها دقيق كاين ممكن ان نضيفه اولا الا قصاحت يعني كتصعب علينا ان نرخفوا العجينه، ولكن هذه واحد الفكره، يعني اللي قصحت لها عجينه اي حلوه تكون فيها الزبده، ملي تجينا عجينه قاصحه ما نزيدوش الزيت، كناخذوا واحد شويه الزبده مع شويه العجين وكنخلطوه حتى تليان ديك الزبده مع ديك شويه العجين وكندخلوه في العجينه. هذيك الزبده الطريه هي اللي كطري لنا العجينه، يعني بعد ما كنزيدوا في هذيك معلقه الزبده نخلطوها مع شويه العجين وكنضيفوا العجين اللي قاصحه، صافي كطري العجين. صافي هنا كنحاول هكا نجمع. صافي هنا بعد ما جمعت عندي عجين وحصلت على هذه العجينه هذه، ما كتكونش طريه بزاف وما كتكونش متماسكه قاصحه. القوام ديالها راه باين، شوفوا معايا كتكون طريه وفي نفس الوقت متماسكه، ممكن انا نكوروها وما كتكونش تلصق في اليد. هذا هو القوام اللي ممكن ان نحصلوا عليه. صافي هنايا غادي ناخذ واحد الطاوه. هنا اول حاجه تبغيت نخدم، عاد تفكرت اني نصور لكم البوق، حيت دائما كيجي تساؤل على البوق. هذا هو الشكل ديال البوق، كيكون عنده سنينات رقاق كما شفتوا معايا، وكيكون محلول واسع هكايا من الوسط ديالو. صافي غنبدا نشكل معكم. كتجيب تي فور ديالو رائع. هنا بديت كنشكل ولا غادي ندير معكم هنا طريقه التشكيل. شوفوا معايا كيفاش كنخرجها بكل سهوله، وضروري ورق الطبخ كنلصقوه بشويه ديال العجين من التحت باش ما يبقاش يتبعنا هكا داك الكغط ديال لاطا.
صافي كنبدا نخرج بهذه الطريقه اللي شفتوا معايا. طريقه سهله جدا. كنحاول نخرج العجين في نفس الوقت كندير واحد الحفره بهذاك البوق الوسط فين غادي نعمر هذيك التعليكه اللي شفتوا معايا في اول فيديو اللي غادي تجي في الوسط. هكا لا بانتنا شي وحده هكا ما طراتش لها الوسط هكا ما كانش عندها حفره في سميتو، كنديروا الاصبع ديالنا اولا شي غلاقه هكا ديال شي حاجه كنديروا بها حفره في الوسط. صافي انا غنستمر على نفس الشكل حتى نخدم كاع هاد البتي فول اللي عندي. تبارك الله تعطيني واحد اللاطه ونص ما شاء الله، كميه كثيره، غير نص رابعه ديال الزبده ما يعادل 3 معالق، تعطينا كميه كثيره وكتجي هشيشه ما نقولش لكم على المذاق ديالها مع ديك التعليكه وديك قشور الليمون كتجي رائعه رائعه. صافي انا غنستمر نخدم معكم ان شاء الله. هنا راني مسخنه الفران من قبل، كندخل الحلوه ديالي على عافيه متوسطه. انا دائما اي حلوه كنخليها طيب على المهل ديالها باش ملي كنقطعوا الحلوه كنلقاو تشوفوا الشكل ديالها كيفاش كيجي، كنلقاو الحلوه طالع عليها طياب من التحت للفوق. هذاك هو السر ديال التقرميشه والهشاشه ديال الحلوه. صافي انا غادي نعمر كاع اللاطه ديالي بالعجين ونتلاقى معكم ان شاء الله بعد ما ندخلها الفران وتحمر باش نصوبوا ان شاء الله التعليكه. صافي انا كيما شفتوا معايا بعد ما كنشكلها كامله في الطاوه ديالي، هذا هو الشكل ديالها. قبل ما ندخلها للفران غادي ندخلها على عافيه مهيله حتى تحمر ونتلاقى معكم ان شاء الله. هنا غادي نخدم معكم التعليكه اللي سهله جدا. عندي نص كاس ديال العسل جاهز اولا انا عندي غير مصوبه في الدار ممكن تشريوه جاهز. نص كاس ديال العنبه ديال العسل، 8 قطع ديال الشوكولاط ابيض، وعندي النكهه ديال الليمون باش كنبقاو محتفظين على داك المذاق ديال قشور الليمون وركزوا المذاق ديال هاد الحلوه هادي بمذاق الليمون. صافي انا كناخذ داك نص كاس ديال العسل كنديرو فوق البوطه كيغلى كيما شفتوا معايا لدرجه الغليان على هاد الطريقه، وغادي نضيف ليه بعد ما غلا هذاك نص كاس العسل درتو في كاسرونه فوق البوطه غادي نضيف ليه 8 قطع ديال الشوكولاط ابيض كيما شفتوا معايا، وغادي نحرك مزيان مزيان حتى يذوب هذاك الشوكولاط. غادي يذوب غير في الحراره هانتوما مع العسل سخون كيذوب بكل سهوله. هانتوما كنحصلوا على بحال شكل الكراميل. صافي غادي نضيف ليه هنايا النكهه ديال البرتقال. انا ديك النكهه ما عطاتيش اللون اللي بغيت، خديت شويه ديال الملون وضفتو لهاد التعليكه هادي. هانتوما بدات كتبرد واحد شويه وكتعلك ولكن راه باقا سخونه، غادي نخدم معكم بها ان شاء الله. هنا الحلوه بعد ما خرجتها من الفران كتجيب هذا اللون هذا وهاد التحميره الرائعه. هنا التعليكه ديالي هنا راه باقا سخونه غير بغيت نوريكم القوام ديالها. صافي غادي نديرها في واحد بلاستيكه ولا هذيك القريعات ديال البلاستيك وكنعمرها هكا دوك الحفيرات. انا خدمت بلاستيكه وخدمت بهاد القريعات هادو ديال المايونيز والكيتشوب اللي جديده هكا. صافي يكون الشكل ديالها هو هذا اللي كتجي اكثر من رائعه. نتمنى وصفه اليوم تعجبكم. لا عجبتكم كالعاده ما تنساونيش من التعليق ديالكم. الله يجزيكم بخير. تبارطاجيو الفيديو مع الاهل والاحباب باش تعم فائده، ونخليكم ان شاء الله مع فيديو جديد ووصفه جديده ان شاء الله.